السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنرحب بالمتتبعين الاوفياء لقناة وصفات حكيمة الغازي. بالنسبة للوصفة ديال اليوم فهي وصفة بسيطة اقتصادية جدا، كتعالج بطريقة سريعة وفعالة الرشح والزكام وسليان الأنف وانسداده والعطس الشديد. فهاد المرض او مرض الرشح والزكام او البرد، وكاين اللي كيقول له لا غريب، هي عدوى فيروسيه كتسبب العطس الشديد وانسداد وسيلان الانف. طبعا له اعراض واضحه كالعطس المستمر والسعال وسيلان الانف وقشعريره او تبورشه، وكتنتقل العدوى من شخص لاخر، وخصوصا تواجدوا في مكان مغلق. اليوم حضرت لكم وصفة طبيعية منزلية من عهد جداتنا أو أسلافنا، كتعالج من مرض الرشح أو لا غريب أو اللي فيهم البرد أو التبورشة أو السخانة الباردة أو السخانة في الجسم بصفة عامة. هذه الوصفة غادي تخليكم تبعدوا نهائيا من ذلك، من العطش الشديد المزعج. غادي نحتاجوا في الوصفه ديالنا المكونات بسيطه اقتصاديه جدا، ما فيهمش اي تكلفه. قبل ما ننطلقوا لطريقه التحضير ديال الوصفه، ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على الزر الاحمر الموجود في الاسفل ديال الفيديو، وفعلوا لي زر الجرس باش يوصلكم اي جديد كنلوحو في القناه، وكتبوا لي التعليق ديالكم واي وصفه جديده حبيتوا انني نعملها في القناه كتبوها لي في التعليق. راه كنقرا التعليق ديالكم كاملين سواء الايجابيه او السلبيه. وبالنسبه كتبوا لي لايك ديالكم، فعلوا لي لايك ديالكم وبارطاجيو الفيديو. غادي ننطلقوا لطريقه التحضير ديال الوصفه. بالنسبه للمكون الاول اللي غادي نحتاجه في الوصفه ديالنا هي القرفه مطحونه، فانا ما طحنتهاش بزاف. فالقرفه عندها خصائص كبيره وكتزيل الرشح او الزكام بالجسم او التبورشه، كتسخن الجسم وكتحيد منه البرد نهائيا. فراه عندها خصائص مضاده للفيروسات وكتعالجه وكتبعد منه جميع الفيروسات اللي موجودين بالجسم، فرها فعالة ومضمونة. وبالنسبة للمكون الثاني اللي غادي نحتاجوه في الوصفة هو أوراق الزيتون. بدورهم عندهم واحد الدور كبير في تنقية الجسم من الفيروسات وعلاج البرد من الجسم والرشح أو سيليان الأنف والعطس الشديد. فهاد الوصفة فعالة مضمونة، جربوها وما تخافوش منها نهائيا. غادي نحتاجه في الوصفة بالنسبة طريقة الاستخدام. غادي ناخذ أوراق الزيتون. بالنسبة للكمية اللي غادي نخدموها في اليوم، غادي نغسلوهم مزيان وننقيوهم، وناخذ واحد تقريبا الكميه ديال معلقه واحده ديال اوراق الزيتون. فاوراق الزيتون بدورها كتفتح الجيوب الانفيه او ممرات ديال الجيوب الانفيه، وكتنقي الجسم من السموم وكتعالج الزكام والرشح او التبورشه، وكتحيد سليان الانف او العطش. فرها مجربه وعندها واحد الدور كبير جدا في تنقيه المسالك التنفسيه، وكتحيد البرد من الجسم بطريقه نهائيه جدا وزوينه بزاف. وراه الفوائد ديالها كبيره بزاف. وبالنسبه للمكون الثالث اللي غادي نحتاجه في الوصفه ديالنا هو الشيح، هو مسحوق الشيح. فهو مكون طبيعي جدا وكينفع للناس اللي فيهم البرد بالجسم وكيحيد الفيروسات بالجسم. راه هو علاج فعال وطبيعي لتنقية الصدر من السموم سواء الحساسية ديال الصدر اللي فيهم البرد في الجسم او التبورشة اللي فيهم الرشح اللي عندهم سليان الانف. فقط جربوه بهذه الطريقة وردوا عليا الخبر في التعاليق، راه وصفة مضمونة. وبالنسبة لطريقة الاستخدام غادي تاخدوا معلقة من المكونات وغادي ديروه في تقريبا في نص سيترو ديال الماء في شي كاسرونه
كطيبوا فيها العشوب او لا في شي حاجه تقريبا 10 دقائق، وغادي تحصلوا على هذا المشروب السحري. غادي تحاولوا انكم تصفيوهم بهذه الطريقه، يعني تصفيوهم. وبالنسبه لطريقه الاستخدام غادي تناولوا منهم تقريبا 3 الخطرات في اليوم، يعني غادي تناولوهم على الريق وإلا بغيتو تنعسوا 2 الخطرات عفوا على الريق. وإلا بغيتو تنعسوا راه غادي تشعروا بواحد التحسن رهيب سبحان الله. يعني غي جربوا هذه الوصفه وصدقوني غادي تشكروني، راه وصفه ناجحه ومضمونه. يعني شربوه وهو سخون راه غادي تعطيكم النتائج المطلوبه. راه كاين اللي غادي يجربها من الاستعمال الاول غادي تعطيه نتائج فوريه. وبالنسبه لطريقه الاستخدام كما قلت لكم غادي تخدموا الوصفه 2 الخطرات في النهار على الريق. وإلا بغيتو تنعسوا كما قلت لكم راه كاين الناس غادي تعطيهم نتائج فوريه من الاستعمال الاول. وكنشكركم على التتبع ديالكم. الا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك اللي موجود في الاسفل ديال الفيديو، وفعلوا لي لي لايك ديالكم وبارطاجيو الفيديو وكتبوا لي التعليق ديالكم. واي وصفه جديده حبيتوا انني نعملها في القناه كتبوها لي في التعليق. كنشكركم بزاف.